كريمة، أهلا، تفضلي. أهلا يا كريمة، ازيك؟ ازي حضرتك؟ الحمد لله. تفضلي يا حبيبتي. شكرا. انت عارفة ان انا بحب اسم كريمة ده قوي، اسمك جميل. بجد؟ مع انهم دايما بيقولوا لي ان اسمي قديم. ما انت عارفة مش كل اللي بيتقال لنا دايما بيبقى صح. بس انا مشكلتي اني بصدق كل اللي بيتقال لي. استني، هو احنا هندخل في الموضوع كده على طول؟ خلينا نشرب حاجة الأول. أنا قاعدة مستنياكي ومجهزة الشاي، قلت مش هشرب غير لما كريمة تيجي. شكرا. ما تتعبيش بس. سكرك قد إيه؟ لا لا، مش عايزه سكر. صحيح؟ اتفضلي. شكرا. شكرا. اتفضلي. احكي لي بقى يا ستي. انا عندي 28 سنه ومتخرجه من الجامعه وبشتغل سكرتيره في شركه ومخطوبه. ومالك بتقوليها بإحباط كده؟ انتي ايه، مش بتحبيه؟ لا، الموضوع اكبر بكتير من كده. انا بحب خطيبي، بس كل ما بيجي ميعاد الفرح بحس ان انا خايفه ومتوتره قوي. انا عندي مشكله في الجواز نفسه مش في خطيبي. وانا صغيره حصلت لي حاجه ما فهمتهاش غير لما كبرت. وانا عندي 8 سنين كنت راجعه من المدرسه اليوم ده ولقيت امي وابويا في الشقه ومعاهم راجل غريب. دخلت وقفلت على نفسي الباب. بعدين دخلت عليا امي وقالت لي ان ده دكتور وانه هيديني حقنه. بس يا كريمه حبيبتي، الدكتور هيجي وهيديكي حقنه بسيطه ومش هتحسي باي حاجه. ما تخافيش يا حبيبي، ما تخافيش، حاجه صغننه خالص عشان تبقي حلوه. كنت موجوعه قوي وكنت بتألم ألم عمري في حياتي ما حسيت بيه قبل كده. كنت بصرخ. بعدين لما كبرت بقى فهمت ايه اللي حصل لي ساعتها. طيب اوصفي لي يا كريمة، حسيتي بإيه بالظبط؟ حسيت ان هم غدروا بيا. امي وابويا المفروض ان هم يكونوا اكتر ناس بيحموني، حسيت ان هم كسروني. حسيت اني اتأذيت جامد. عمري ما عرفت ارجع اثق فيهم ولا اسمع كلامهم. المشكله ان هم ما كانوش حاسين بيا ولا حتى حاسين هم عملوا فيا ايه. انا ساعات كنت بحس ان هم فرحانين ان هم عملوا فيا كده كأني مش بنتهم. انا كنت صغيره قوي ساعتها، مش فاهمه كلمه امي لما بتقولي ان العمليه دي بتحافظ على شرفي. يعني ايه؟ انا اللي عارفاه ان العمليه دي بتتعمل للناس العيانه وانا كنت كويسه، يبقى ليه يعملوا لي عمليه؟ كل اللي حسيته اني اتأذيت جامد. بعدين كبرت ودخلت الجامعه. لما دخلت الكليه بقيت شايفه كل البنات مبسوطين وبيخرجوا مع ولاد وشله مع بعض. كنت دايما بحس ان هم من دنيا مختلفه عني وان انا مش عارفه اكون زيهم. فكنت كل ما ابقى حواليهم كنت بمشي واسيبهم.
كنت دايما بحس ان هم احسن مني. كنت بغير منهم عشان اتولدوا وسط اب وام فاهمين مش جهله زي حالتي. كل الناس عارفه العمليه دي مؤذيه للبنت وانها بتخلي البنت ما عندهاش احساس، وانا اللي كنت عايشه مصدقه كلام امي وعايشه في الوهم ان العمليه دي بتحافظ عليا وتخليني كويسه. كمان لما كنت ببقى معاهم بحس دايما ان انا قليله، ان انا ناقصني حاجه عمري ما هعرف اعوضها، وان عمري ما هعرف اكون زيهم مهما عملت. فكنت بكره نفسي وبكره اهلي وبكره اني اتخلقت بنت. خلصت الكليه طبعا وما عملتش اي صحاب عشان كانوا دايما بيشوفوني غريبه، اني كنت بقعد لوحدي دايما وببقى بعيده عنهم. بس في الحقيقه ان انا كنت بعمل كده عشان دايما كنت بشوف ان هم احسن مني واني عمري ما هعرف اكون زيهم. كل ده حصل لك بسبب عملية الختان؟ انا حسيت اني اتأذيت في نفسي وفي جسمي وعلاقتي باهلي، ده غير مستقبلي الفاشل في الجواز. مش حاسة ان الجملة دي كبيرة قوي ومش حقيقية؟ حضرتك اكيد عارفه ان البنات اللي عملوا عمليه الختان ما بيعرفوش يتجوزوا زي بقيه البنات. دايما بيبقى عندهم نقص وبرود وعمرهم ما بيبقوا طبيعيين. بس ده مش معناه ان الجواز بيكون فاشل. بس انا لقيتني غصبا عني اي حد كان بيحاول يتقرب مني، اي زميل معايا كان دايما بيبقى عايز يتعرف عليا كنت دايما بصده عشان ببقى خايفه اتعلق بيه. لحد ما في يوم من الايام زميل معايا في الشغل حاول يتعرف عليا، وكل مره كنت بصده فضل مصمم. وبعدين اتخطبنا واهلي طبعا اتبسطوا لما شافوا الدبل في ايدي. ونبني طوبة في عش حبنا، نتهنى بالخطوبة من قلبي. بس مش دي النهايه، كل ما بيقرب ميعاد الفرح بأجله، وهو بيسألني انتي بتأجلي ليه؟ بقوله اصلا ناقصني حاجه. خلصت كل الحجج عشان خاطر ميعاد تأجيل الفرح. مش قادره اسامح اهلي على اللي عملوه فيا، مش واثقه في نفسي، بكره جسمي عشان دايما بيفكرني ان في حاجه ناقصه عندي وعمري ما هعرف اغيرها. ده كلكم وعلاقتي بربنا كوم تاني، عشان دايما بحس انه بيعاقبني عشان خاطر خلقني بنت. ده غير مستقبلي في الجواز اللي انا عارفه متاكده انه هو فاشل. كريمة، أنا عارفة إني لو قلتلك ما تخافيش مش هتصدقيني، بس أنا عايزة أقولك إن إحنا هنمشي مع بعض سكة تعافي. يمكن تحتاج مجهود، وكمان أنتي وخطيبك هتحتاجوا تشتغلوا مع بعض على علاقتكم. لكن اللي عايزة أقولهولك إن نجاح الزواج مش بس متوقف على الأمر ده. زواجكم ممكن ينجح، لكن في الآخر افتكري إنه دايماً في أمل. رفعت عيني للسما